السلام عليكم العشرة، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. اليوم جبت لكم واحد الموقع اللي زوين بزاف، كيضربوا منه الدراري الفلوس، كيضربوا منه الصرف. غتدخل ال recherche وتكتب كاش بيب بحال ما هكا ويطلع لك، ودير التسجيل ويطلع لك بحال ما هكا، ودير الجنس ديالك، الجنس الرجل او المرأة، وغدير الاسم ديالك، شي السمية كما كانت. المهم السمية ما حسن دير السمية الحقيقية ديالك، اسم والكنية ديالك ما حسن، باش يبقاو ديما، باش نهار تبغي تخرج داكشي ولا تطلع داك التسيري داكشي تبقى تلقى السمية خدامة، هداكشي كلشي مزيان. السمية والكنية ديالك والعمر ديالك يكون صحيح، يكون داكشي مزيان. وغدير العمر ديالك مثلا شي عمر كما كانت 23 ولا 26 ولا 30، المهم العمر ديالك يكون حقيقي. وغدير البريد الالكتروني، البريد ديالك يكون خدام باش يبقى يجيلك عنده ميساجات، يجيلك الكود، ماشي السمية كما كانت. المهم دير السمية ديالك ودير الرقم ديال الهاتف ديالك يكون صحيح باش يجيلك عنده الكود. ضروري غتحتاج واحد الكود نهار تكمل 50,000 نقطة غتحولي ل1000 درهم، غتولي عندك 1000 درهم. هنا وغدير الكود ديال mot de passe يكون الأرقام والحروف باش يكون، وهنا غدير الكود ديالي ها هو هنا. ضروري خصك الكود دي حالة باش تدخل، وغتوريك هنا أنا الإنسان ليس الروبو، وغدير تسجيل. إلا غدير تسجيل غيطلع لك بحال ما هكا، غدير اتصال وغدير هنا بريد الإلكتروني ديالك باش تسجلتي وكلمات السر، وغدير هنا أنا الإنسان، وغدير تسجيل ويطلع لك بحال ما هكا. دير إغلاق ويطلع لك ها انت كما كتشوف هنا، ها 1000 نقطة، ها 500 نقطة، ها 1000 عاوتاني هنا فانطا 1000، تجارة فابونك 1000، مرجان 1000، تجارة فابونك عاوتاني 1000 نقطة، 35، 45 ثانية، 23 ثانية، انت 26 ثانية تفرج في فيديو 45 ثانية وتعطيك 1000 نقطة. اللي غتجمع هذيك 55,000 نقطة كتحولها للفلوس، كتحولها ل1000 درهم. 1000 درهم تقدر تربحها في السيمانة، تقدر تربحها في 15 يوم، تقدر تربحها في 20 يوم، في شهر، شهرين، انت وزهرك. هو تجي هنايا وغدير الثانية هادي وغيطلع لك الكود ها هو بحال ما كاين. بغيتي تبارطاجي الكود ديالك لشي واحد بحال الأصدقاء ديالك تا هما، فاش كيزيدو لك الأرباح، كتزيدو لك النقاط باش تربح دغيا. الثانية هادي كطلع الثانية هنا. المهم الأصدقاء ديالك، بغيتي الأصدقاء ديالك، بغيتي تمشي بغيتي تشوف الحساب ديالك شحال فيه، كتهبط الحساب، كتدخل الحساب ديالك كتشوف شحال فيه. في الحساب ديالي فيه 26,670 نقطة، 533 درهم. يعني مبقاش ليا بزاف باش نوصل 50,000 نقطة باش نحولها ل1000 درهم. داكشي ساهل ماشي بزاف، يعني ما صعيبش، داكشي ساهل. حسابي، كتدخل حسابي، كتدخل رعايتك فيها الكود ديالك كما كتشوفوا شحال ديال النقاط. شوف تبارك الله، يعني داكشي النقاط بلا قياس، تقدر تربح داكشي في دغيا دغيا، داكشي سريع. وكنتمناو ان شاء الله هاد الفيديو يعجبكم، وما تنساوش بال partage وديروا ال like وديروا شي.